خلينا نتكلم شوية على حضور كريستيانو رونالدو في المؤتمر الصحفي. يعني أمر غير معتاد أنه يظهر في المؤتمرات الصحفية في كأس العالم إلا قبل المباريات اللي تكون حاسمة بشكل كبير جدا. شاهدنا كريستيانو رونالدو يدخل يصطدم بالإعلام، يتحدث معهم أنكم ويوجه الضغط كله حول شخصيته ككريستيانو رونالدو. هل تراها أنانية أم أنه بالفعل يحاول امتصاص الضغط من عن المجموعة ووضعه عليه هو؟ لا، كريستيانو لديه خبرة كبيرة جدا، وأعتقد بأنه يحاول امتصاص الضغط عن فريقه. وكما يقال دائما منتخب البرتغال، إذا ما قارن البرتغال بالأرجنتين، الأرجنتين يلعبون من أجل ميسي دائما، وكريستيانو رونالدو ليس بالأنانية، بالتأكيد يرغب تسجيل الأهداف، ولكن لو لعب البرتغال بنفس أسلوب لعب الأرجنتين أي لميسي فسنرى شيئا مختلفا، وربما نرى البرتغال حتى يفوز بكأس العالم. ولكن في البرتغال لا أرى الوحدة أو مثلا وحدة منتخب الأرجنتين، ولكن عندما يكون لديك هذا الأسطورة واللاعب العظيم فهو ذكي بما يكفي لامتصاص الضغط، وهذا شيء مهم لفريقه. عادل، في هذه المباراة بالتأكيد لا أحد يطالب كريستيانو بتسجيل هاتريك كما فعل في 2018، ولا حتى بحمل المنتخب على كتفه كما فعل في مباريات سابقة كثيرة أمام المنتخب الإسباني أو غير المنتخبات الأوروبية، وبالتالي هذه اللحظة يجب على زملائه أن يحملوه. شوف محمد، احنا لما نسوي المقارنات دائما ميسي، لعيبة الأرجنتين يخدمون ميسي لأنه هو الورقة الرابحة عندهم، والعناصر بصراحة أقل من لعيبة منتخب البرتغال. يعني العناصر الموجودة في الأرجنتين إذا استثنينا ميسي أقل من المميزين اللي موجودين بالبرتغال. المشكلة في البرتغال كل واحد يبغى يكون له شخصية، هم مو قاعدين يخدمون على كريستيانو، وهذه اللي تتضح من خلال الأداء، مو قاعدين كل واحد يبغى يوصل الكرة اللي يتمناها كريستيانو. وش الحل في هذا الموضوع؟ يمكن المدرب يعني طبعا لا يمكن يجرؤ أنه يسوي مثل هذا الإجراء. أنا لو سألت لو كريستيانو لو ينزل آخر نص ساعة بدقيقة 60 65 ايش معناته؟ يكون المعدل البدني أمام اللاعبين بشكل عام في الفريقين قل، يكون هو في مستوى نفس الأداء، يعني تقل الأدوار المطلوبة منه. يعني في بداية المباراة ترى فيه ضغط وفيه جري وفيه أشياء كثير يسويها كريستيانو بهذا العمر ما يقدر، خاصة إن شفنا الكرة تبدأ الضغط الكامل يبدأ من ركلة المرمى اللي عند الفريق. كريستيانو ما يقدر يؤدي هذا الأمر أمام منتخب لعيبة كورة يبدون من الثلث الأول من ملعبه. وهذا الأمر اللي بيصعب على مدرب وعلى اللاعبين، لأنه بيصير في بعض لعيبة المنتخب البرتغال أدوار مزدوجة، وهذا الشيء اللي ما يحبذونه بعض النجوم عندهم في البرتغال. في ظل هالظروف العب ميديم بلوك وريح نفسك. أنا أقول لك يعني، بس هو مدرب يحب حتى أنا ما تجرأت أقولها، تصور.